شوف، وراني جيت النيابة عن مجموعة ديال الاخوان، الناس اللي كيعرفوك الستينات والسبعينات راه كيسولوا عليك. كي دايرة الحالة ديالك؟ الله يبارك فيك. قول لي المشكل ديالك بعدا باش نطلع. قالوا لي بروستات. كاين بروستات، ولكن الليلة اللي غادي ندخل نفتح هاد البروستات لقاو عندي واحد الالتهاب في المعدة، قال لك يداووا لي المعدة هي الاولى باش ندخل البروستات. ولكن الحمد لله بخير. الحمد لله. اليوم قالوا لي غادي تخرج دابا. خرج وانا دابا. فرحان حيت جيت عندك. الله يجزاك بعدا خير، لقيتك الله يجزاك هنايا. خير. اخويا راك عاطرني غير 8 ايام فأنا والمشاكل. متبع احداث ديالك. والله يا اخي شوف حتى لحقنا 70 عام عاد باش قدرت عندنا. الله يجزاك. المشاغل. الله يجزاك. واحد يجبد هنا واحد على اي. الله يجزيك بخير خير. ياك شوية لاباس؟ الحمد لله. أوه، الاخوان كتعرفوا شكون هو هذا؟ الا ما عرفتوهش راه ما عرفتو والو. ما تقولوش لي انا زياش ولا عباس ولا محمد، هذا راه عطى للمغرب ما لم يعطيه احد لا من قبل ولا من بعد. كاينين هما لكن كثر. هذا راه السيد اللي خدم ك catcheur ايامات النصارى وايامات اليهود في المعرض الدولي، هز راية المغرب، مناضل، ضحى بمالو، ما ورثه عن والديه كله صرفو لصالح الرياضة المغربية. اجي اخويا الحاجة، كنتذكر واحد الذكرى ملي دخل البصري الله يوليه برحمة الله وقال لك ولا شكون هذاك؟ قال لك تخلص على هذا الفريق الوطني ما عندهمش الفلوس. لا، هذاك السملالي. السملالي وزير الشباب كيفاش؟ كانوا الدراري ديال التطبيق. التطبيق صاحبي بحال خويا. كرة اليد. حتى هو وانع. كان صاحبي. كان السملالي تا هو الله يرحمه احسن وزير شفتو في حياتي. حتى هنا احسن وزير في الشبيبة والرياضة جالس في المغرب، وحنا كنشهدوا بها للتاريخ. زيد. وانا جالس مع السملالي في المكتب ديالو كنشوف معاه شي مسائل ديال الرياضة، وهو يدخل التطبيق. مع العمراني اللي كان مدير ديال الرياضة، مخاصمين. كان التطبيق غيدير شي سفرية، شي دولة مع l'équipe، والعمراني ما وجدش لهم الامكانيات وداك الشيء والطائرات وداك الشيء، تخاصموا ودخلوا عند السملالي الله يرحمه. وانا جالس معاه، قال ناض السملالي كيغوت على داك العمراني، علاش ما دارش خدمته، علاش ما ديرش هادشي. هو دور شاف ليا قال لي الحاج العبد، قال لي عندك واحد 7 ديال المليون. قلت لي علاش؟ قال لي اعطيها دابا التطبيق. التطبيق. باش تنعطيها لك. و7 هو المليون ديك التطبيق الساعة. يقولها لك. هو الحمد لله التطبيق هو شي كان أخويا. عندك 7 7 المليون راه ما عرفت شحال دابا كتسوى. إذا فضلك تعتق الفريق الوطني ومشي، ناهيك عن الناس اللي درتي فيهم الخير، ماشي غير في المغرب. راه بغيتك تزكي لي هذا الشيء، راه المصريين كانوا تابعينك، اللبنانيين. أنا أول ما ديك تفرق، أول واحد استدعى. هذه راه ما كيعرفوهاش الناس، كنت رئيس ديال مراكش. وجبت فريق ديال اتحاد جدة اللي ولات من أكبر الفرق دابا السعودية. عرضت عليهم هنا ال tournoi ديال الراك في 81. وعرضت على الأمير ديالهم. الله الله. حتى هو جا معاهم، درنا ال tournoi هنا. وديت الفريق ديال الراك، هذا الشيء على حسابي. وديت الفريق ديال الراك، لعبت tournoi ديال صفاقس وال tournoi ديال سوسة. الله الله. مشينا لعبنا ال tournoi وجينا هنا ودرت ال tournoi ديال الراك اللي كانت فيه ثاني الرجاء وكان هذا الشيء راه في كرة القدم، راه ما كندويش على la lutte. La lutte راه حديت ولا حرج. La lutte ولا ال catch هذا. وفي السينما وفي الفن جميع الممثلين المصريين، اسمح لي الحاج نقول لها هذه بعد، جميع الممثلين الاكابر المصريين تابعين للحاج ويعرفوا بحق الحاج. ودرت انتاج ديال واحد الفيلم مصري، مسرحية مصرية، اول واحد دخل حسن مصطفى المغرب. الله الله. ومن الشلبي المشيرة. الله. واحد، تمثيلية سميتها مكتوب جوج القرون. راه بقى درت في الإذاعة الوطنية وهي مسجلة عندي، اللي بغى يشوفها راه غيدخل غير الواتساب، لا، الفيسبوك ويدير، اسمها مسرحية. لا، يدير، اسمها هذيك ديال اللي فيها اسمها. قول لها ولدو، راه ولدو كيصور هي معاك. اللي فيها هذاك الفيلم اللي كيجبدوه من الفيسبوك. le lien، بغا يقول لك le lien. فيلم مصري ديال محمد العبدي اسمه. نسيتو. محمد العبدي. ماشي مشكل، ايوا. شنو اللي كانوا كيدوزو ديال، المهم ما عقلتش عليها، قريب ديالها. وجبد. واخ، دابا نشير لها بشي مناسبة. تقريبا شي ساعتين ديال الفيلم اللي فيه هذاك اللي اسمه اول واحد دخلهم. الله الله. عمرو ما جاو المغرب، حسن مصطفى ويونس الشلبي. انا كنعقل. وشيرة. ايامات كانوا كيجيو عندك دوك الممثلين الكبار، اجي قول لي. وجا واحمد رمزي. الله الله. والعدد منهم كانوا كيجيو. الناس كانوا كيسافروا بالمئات على حساب الحاج العبدي. مدير إذاعة. ياكلوا ويشربوا ويتمتعوا. مدير إذاعة صوت العرب عمره ما حيد من عندي من الدار. الله الله الله. تمات. الله. تمات. قول يا خويا الحاج عارف لاليت رئيس الاتحاد الافريقي. شوف، انا ماشي بحال الناس اللي كيتباهوا بهذا الشيء. حيت انا كنسمع الناس دابا ملي كيلحق شي منصب كيتباهى، غير كيتباهى به، ولكن واش كيقدم شي عمل؟ ملي كيلحق مثلا رئيس ديال الاتحاد المغربي ولا افريقي ولا دولي ولا، ها انت لحقتي لهم، ولكن شنو العمل اللي قمتي به؟ انت اش درت؟ يلا قول لي اش درت. فهمتي؟ انا 26 عام رئيس الاتحاد الافريقي. الله. ولكن انا ما عمرني ما قلت للناس درت ولا. درت ولا الناس عارفاني ولا متبعة ربع في الجرائد ولا الصحافه كيتشوفني ولا انا خلقت الاتحاد العربي المتوسط، فهمتي؟ انا درت تجديد جذري في الاتحاد العربي. الله الله. فهمتي؟ درت تجديد جذري في الاتحاد الافريقي. بديت في الاتحاد الافريقي غير سبعه ديال الفروق. الله. انا اول واحد بديت فيها في سبعه فروق، تا ولينا 27 دوله كتشارك. الله الله. فهمتي؟ انا اول واحد في الدوره ديال يمكن 96 ديال بطولات افريقيا فاز فيه، اول مشاركه في التاريخ ديال جنوب افريقيا من بعد الابارتايد. الله الله. في الابارتايد ملي كانت، انا اول واحد دخلها للمغرب. وقول لي الحاج، كاينه واحد النقطه اللي مهمه، انا اذا كان البعض، انا ما كان مهم، البعض كيدخل وياخذ هذا المنصب ويستافد، قول لي انت واش كنتي كتستافد ولا؟ لا، انا اغلبيه كنت كنديرو من جيبي. انا هادشي اللي كنقول لك، انا هادشي اللي كنقول لك. واسمعوا. ديال اسمعوا وشهدوا، وانا ما كندويش، انا في الحقيقه كندوي مع التاريخ. اسمع يا تاريخ وسجل على ان الشرفاء والسلف الصالح كان كيضحي من جيبه ومن وقته ومن جاهه ومن مجهوده، ما كانش كيدخل باش يستافد ولا يعطيني ولا زيد اخويا. اذا كنتي كتصرف من جيبك. انا درت بطولات ديال افريقيا اللي باش ما يخسروش، كان هذيك الساعه يلاه المبدا، باقي ما كاين لا اعانه لا والو، كنت تمول من جيبك. باش اسمه. انا زين. وما عمرني ما كندير ديك الدعايه في الجرائد بان انا رئيس افريقيا ولا رئيس الاتحاد العربي. انا درت، انا وليت والله رئيس. يشافيك. وفي عهدك الا كنتي رئيس ديال راسك، شنو لا. شنو العمل اللي شوف قمتي اللي به؟ مهم الحاج. ولا حاجه اخرى، انا حيت انا سمعت على انه الناس في التلفازه قالت بان المصارعه عمرها ما كانت، عمرها ما تمثلت. واش يعرفوا هذا؟ عمرها ما تمثلت. واش حضروا؟ انت بلا انا نزكي لك كلام. تمتع، عمرها ما مثلت المغرب في الالعاب الاولمبيه حتى لهاد ال10 سنين الاخيره. انا كنقول لك بان عندي تاريخ اللي من عام 61 باقي راه نشرتي باقي واحد انا في لوس انجليس باقي انا باقي ما باقي كاضي ولا شنو هو، والمغاربه هذيك الساعه معاهم اليهود وكيمثلوا المغرب في الالعاب الاولمبيه، وما كاينش شي سنه اللي ما مشيناش. اللي ما مشاش. وبخمسة ستة ونجيو في سبعة. الاخير الله ونجيو في الله الاخير الله. ونمحيو التاريخ ديال المغرب. هذا راه ماشي التاريخ ديال اللاعبين ديال اللي البلاد. كيتسمعوا، هذا راه التاريخ اللي كيقول هذا الكلام، راه كيمحي التاريخ ديال البلاد بان راه عمر ابطال ما كانوا فيه. راه هادشي. وما ينساوش هاد الناس بان المغرب راه كان ممثل في جميع الرياضات. فهمت ولا لا؟ ما يجيش حيت كاين شي مسؤولين دابا جداد غير كيدخل كيمحي الماضي، كيقول لك. لا انا حتى جيت عاد باش ولا هادشي. لا لا لا. في عدة رياضات. شوف، الله يرضي عليك، هادشي راه ما كاينش غير في المصارعه، كاين في أنا العديد في من الرياضات، الرياضات. في الرياضات. أنا اسمع، اللي ما عايش واللي ما حضرش واللي ما تبعش ما يعرفش. حنا حضرنا في la lutte ايام العز، ايام كان la lutte كيلعب دور رياضي على الشجار لا. وكرموس. الله يرضي عليك، واللي ما عرفش. الزواكي. الله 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 الله. كبطل وكإطار وكحكام دولي، وكان كيأثر في مجرى المباريات. ملي كيعرفوه جالس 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 متبع اللعاب، هما كيخافوا منه، لا الميريكانيين ولا الجابون ولا الروس، وكانوا كيخافوا منه. وكان الفريق الوطني ديما حامل المشعل، ماشي؟ وفي العهد ديالك، لا ديال نحيو هادشي. لا شوف، بغيت نقول واش في العهد ديالك كانت المصارعة قويه؟ انت بغيت تقولها بفمك. هادشي عندي وثائق، ما نقدرش نقول لك بفمي، لان الناس اذا كنقول لك بفمي اش غيقول لك؟ كيقول اي مسؤول غيجي يقول. انا نهار يبغي يدوي معايا، انا ما كندويش مع الصحافة بزاف، ولكن نهار يبغي يدوي معايا شي واحد الصحافة دابا يجيب ليا، يقول لي بغيت هادي وبغيت هادي وبغيت هادي بوثائق، ونجبد لي الوثائق، واللي ما قدرتش نجاوب عليها غنهز يديا صافي. مول ديك الهضرة ديال شد الميكرو دوي راه ولا ساهل، اي واحد يمكن ليه يشد، لان ما كاينه مراقبة على هادشي. الحاج اخويا، شوف، حتى انا غادي نهضر معاك راه باستثناء الصحفيين القدام اللي كانوا متخصصين، كانوا مبدعين، كانوا يكتبوا كما كيكتبوا في المصارعه، كيكتبوا في الملاكمه، كيكتبوا في الجمباز، كيعرفوا الصغيرة والكبيرة. اليوم لا يعرفون الا الوداد والرجاء ونهضة بركان ولا الجيش. بكري كنتي كتعرف الجمباز كما كتعرف الجولف، كما كتعرف ال natation. ال natation. واه كنا دايرين تخصص الحاج. حنا في المصارعة، انا نقول لك واحد القضية اللي غتستغرب ليها. في المصارعة اللي دابا ما بقاتش كاينه، دابا ما كايناش بعدا المصارعة تماما. اما كنقول لك في اياماتنا حنا اللي لعابه بعدا، اللي هذيك الساعة انا يلاه عندي 15 و 16 عام، واش تجي تتفرج في المصارعة في العربسي la manutention، ملي كتجي تتفرج كتخلص 10 دراهم باش تدخل. الله الله. وشنو هي 10 دراهم في ديك الوقت باش كتفرج؟ وتجي ليك الوقت اللي دزت ال catch باش تجي تتفرج في la foire في ال catch، وكتلقى 8000 و 10000 ديال المتفرجين. الله، حضرنا اخويا. زيد تخلص اخر بلاصة تخلصها 30 درهم. واليهود والنصارى. والخطار كيتخاطروا عليك. شوفوا، جايين الناس من فرنسا ومن اسبانيا باش يتفرجوا في هذيك الكالا. يتخاطروا. الله الله الله. وشوف الحاج، والله الا مناسبة سعيده، وسمح لي انت. وهذه خصها جلسه كبيره. شوف تطبع ان شاء الله تمشي للدار، انت راك مجلد، انت اسمع، اليوم ما عندك شي، وانا بعدا حتى واحد في هادو اللي كاينين دابا ما عندهم ما يقول لي، يقول لراسو واش عايش داكشي اللي عايشناه. راه مشينا معاك كما مشينا مع الملاكمه، كما مشينا مع الكولونيل زكري الله يرحمه في الجامباز، كما مشينا كما مشينا، ما بقاوش اخويا، مات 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 مات. والغريب فين هو ديال ال basket مسكين الدكتور حموده. حموده، وقبل من حمود، شوف، انا راه عشت مع اللي قبل منك في la lutte، سميتو مسكين الله يرحمه العوفير. العوفير، نمشي عنده للدار مسكين ويعاود ليا. كانوا الناس اخويا مزيانين الحق، ما عرفت علاش دابا هاد الرياضة هاوت بواحد الشكل فظيع. إذا أسندت الأمور لغير أهلها فانتظر الساعة. على هاد، شوف، على هاد الحديث الشريف ديال الرسول صلى الله عليه وسلم سأختتم، وأعدكم أنني إن شاء الله، الله يعطيه صحته، نمشي لدارو غندير معاه واحد برنامج اللي غادي ندققوا فيه المسائل وغادي نحطوه للتاريخ وغادي يبقى شاهد، لأن ما يروج اليوم كله كيشوه بتاريخنا وكيمحي لنا التاريخ ديالنا، مع العلم أننا عيشناه، شناه، حضرناه، تذوقناه، لمسناه، شناه بعينينا وحاضرين فيه. التاريخ كان ماجد، أيام العز، ملي كنذكروا la lutte كنذكروا القصيري، كنذكروا عزيز، كنذكروا السواكن، كنذكروا الشقر طاهر عزيز الذي قهر الهونغار. الشقر كان. لو كان دابا في الميريكان كون راه دايرين ليه تمثال دابا. تمثال ديالو. تمثال يديروا ليه تمثال، يديروا ليه في اكبر ساحة في نيويورك ولا في واشنطن. وسير والزواكي الله يرحمه، الزواكي. الزواكي اللي درب السنغال، درب موريتانيا. الله يرحمه، لان انا وياه فوق 60 عام ديال الصداقه. الزواكي كانت الشوفه ديالو كترعدك بعدا كلاعب وكاطار. وحاجه اللي ما كيعرفوش الناس على الزواكي، لانني انا كنت كنفطر ونتغدى ونتعشى معاه بالمصارعه. الزواكي كان متمكن علميا نظريا وتطبيقيا. انا اتحدى هما كاع كيسمعوني دابا يكون شي واحد في مستوى الزواكي، والله ما يكون علميا. السيد اللي راه جابوه المغاربة من بلجيكا ومن فرنسا. على دابا ما تقولش لي علميا، حيت الوقت اللي هو جا انا باقي صغير هذيك الساعه. انا عندي الصورة دابا تنوريها لك دابا كاع في التليفون ديالي، راه مصور انا وياه عرفتي من عام 63 ولا 64، باقي هو كوروني شوية وشاد ليا في يديا ووقف حدايا. الله. وجا من بلجيكا déjà، باش ملي جا من بلجيكا راه جا مصارع واطار كبير واطار ومدرب ومكون ومتمكن. راه ملي كيهضر معاك راه كيهضر معاك بما هو علمي، قواعد علمية. كنقول لك هادشي العلم ديال الستينات. الله الله، ماشي ديال دابا، ماشي ديال دابا. حنا راه تعلمنا tapis فوقاش عارفوا المضارب وباش ديال الكاميو. الله. دابا راه ولا ال tapis ودير ليه فوق من ال tapis وعندك الزنق. حنا تعلمنا عارف الزواكي الله يرحمه. وانا ماشي كندوي معاكم نتوما، انا كندوي مع التاريخ ديما، لا في الكتابة ديالي ولا في التسجيلات ديالي، انا كنخاطب التاريخ، لان كنعرف بني ادم اليوم معاك وغدا ضدك، اليوم يعترف ليك وغدا ما يعترفش ليك، ولكن التاريخ كنسجلوا ليه. دابا ما ساقول، الزواكي ملي كنتي كترفع يديك بحال هكا في حركة رياضية كان كيدرسها لك، كيقول لك لا ما ديرش هكا، دير هكا، ها غاش تخدم، ها ما غاديش تخدم. والدليل ان الدراري اللي كون ملي مشى هو صافي ما بقى حتى شي واحد. هذيك الكوكبه ديالو هي اللي بقات ومشات ومعروفين. الله الله. والمهم تحية لجميع المصارعين. ها الحاج العبدي قدمت لكم، اللهم لك الحمد راه بخير، ونتمنى ان شاء الله نديروا شي جليسه عنده. غير باش نعطي واحد التذكير لهذاك الفيلم التمثيلية اللي فيها المصريين، اللي بغى يدخل ذاكره بطل محمد العبدي، ذاكره محمد العبدي في الذاكرة، ذاكره محمد العبدي في الذاكرة الوطنية. الله الله. ذاكره بطل ابن زهير محمد، ابن زهير العبدي. شوف اخويا، نيابة عن الجميع نقبل لك الراس، الله يعطيك الخير، نقبل لك اليد، الله يعطيك، لانك نعم الرياضي، الله يعطيك الخير، ونعم المسؤول، ونعم الانسان. الخيرات اللي درتي في حياتك لا تعد ولا تحصى، والحمد لله بلاتي للتاريخ مازال ما كنتذكروا التاريخ. دخلت عليك بالله الحاج العبدي، واش عمرني انا خديت عندك فرانك؟ لا. واش عمرني استفدت منك من شي حاجة؟ لا قول. لا، هادشي كان بيناتنا حتى هاد الجلسة ما تقلهاش. والحمد لله ان الكثيرين والكثيرين ما غنقبلهاش، دار فيهم الخير الحاج العبدي، لا رياضيين ولا مسؤولين، ماشي في المغرب، راه كنقول لك في لبنان وفي مصر وفي تونس وفي جميع الدول. الحاج العبدي هز بهم وعاونهم وداك الشيء، اللهم لك الحمد. والى فرصة اخرى بحول الله. شكرا.